اوف، حنواني حن يا قلبي. اخ يا نور، طليتي وحدك، لا اهل لا اقارب. وليش هذا قلبي جاي يحن؟ كان ما يحن علي. جاش عندي غيرك يا بعد قلبي. قواهم الله، سوالف الحب والتمعشق عالقه، كان ما فكرتوا بي. ايه، جاش بيك انت؟ اي، كان ما فكرتوا بي وقلتوا خلنا نشتري له، شو القضية؟ ولك هو الحب ينشره هي اثول. اوه، كان عبالك ليه؟ دقوا منا. خويا، تعال اقول لك، الحب اللي بيني وبين اختك حب واحترام، وهذا الحب لازم تتعلمه حتى يتعلم الجيل الجاي. يا خويا والله صحيح. عود هسه عرفه هو. خويا، ايش بيك وياي؟ دا شوفي له مرة، خلنا نعلمها الحب والمودة صايرة بيناتكم، وعود انقلها. استلم، صار لي ساعة احكي وياه يقول انقلها، لا هو الحق. شو القصة يا اخويا؟ نشاقه وياك. يا اخويا، من حقك تشاقه، اقوم اروح للقاع احسن لي. على درب اليمرون ايد اقعد وتاني، متى احبابي يعودون متقل لي يا حاني. يا ستار، هذا شبيه الزلمة؟ بس لا عاشق. اخويا، كان مو تقولون تعلم المحبة والمودة؟ شو هو قام منا وشكيت بي منا، صدق لو قالوا كيدين عظيم. خايب، ما تقوم منا تولي، يلا ور.